تاكسي. كيفاش تهدر مع مول الطاكسي في الجزائر؟ واش هي الكلمات والعبارات البسيطة اللي تقدر تستخدمها باش تهدر مع مول الطاكسي باللهجة الجزائرية؟ إذا كان هذا الموضوع يهمك فكمل معايا الفيديو للأخير. وكما العادة في الأول راح تسمع مثال عن محادثة ما بين مول طاكسي وشخص، ومن بعد نروحوا لتمرين تطبيقي وين راح تحاول تهدر فيه انت باللهجة الجزائرية مع مول طاكسي. إذا كنت تحب هذا النوع من الدروس، دروس المحادثة، وما شفتش الدروس اللي فاتوا، راح نحط لك رابط القائمة في بطاقة المعلومات وفي صندوق الوصف. وما تنسوش إذا عجبكم هذا الفيديو فرحوني باللايك باش نتشجع ونواصل دايما في هذا الدروس. السلام عليكم. وعليكم السلام. وين خويا؟ كيما المحكمة. تفضل خويا، ما تنساش السبتة. اسمح لي، بيان سور. اليوم الحال راهو مليح. اي والله راهو مليح، خير من السخانة، كرهنا منها. بعيدة المحكمة؟ لا ماشي بعيدة، ربع ساعة ونوصلوا ان شاء الله. علاش راك مزروب؟ لا سقسيت برك. وصلنا سي بون. شحال؟ 20,000. تفضل. ساحة. بسلامة. السلام عليكم. وعليكم السلام. وين حاب تروح؟ للمارشي. اطلع. عمي معليش تفتح لاكليم، سخانة بزاف اليوم. ايه معليش، ما كاش مشكل. كاين سركال اليوم، دايما هذا الطريق مغلوقة. وصلنا. شحال؟ 10,000. تفضل. صحيت. بسلامة. وصلنا لآخر الفيديو، نتمنى تكون استفدت من درس اليوم. نشوفكم في الفيديو الجاي إن شاء الله. بسلامة.